الواحد طول عمره بيسمع عن مثلا حوادث انقلاب العربيات، موتوسيكل يتقلب، اتوبيس يتقلب، لكن انقلاب طياره ده اللي كان جديد ولسه حاصل امبارح في مطار تورونتو الدولي في كندا. طياره اتقلبت، طياره ركاب امريكيه اتقلبت وهي نازله على المدرج بتاع المطار، وهي بتعمل لاندنج على المدرج بتاع المطار. دي طياره تابعه لشركه دلتا ايرلاينز جايه من مينابوليس الامريكيه ورايحه على تورونتو في كندا. في الحادثه دي اتصاب 8 ركاب، وفي ركاب فضلوا متعلقين في سقف الطياره كده، عارفين يعني زي مش عارفه اقول ايه، زي الخفافيش مثلا. ولسه لحد دلوقتي محدش يعرف ازاي الطياره دي اتقلبت على ظهرها بالمنظر الغريب اللي هنشوفه ده، ولكن المؤكد ان ارض المطار وقت ما كانت الطياره بتنزل، وقت ما كانت الطياره بتعمل لاندنج، كانت الارضيه بتاعه المطار متغطيه بالجليد. مشهد غريب فعلا.